لا والصلاة والسلام عليك حبيب الله. سلام حبوباتي، شحال تكونوا كامل بخير. اهلا وسهلا بكم في قناتكم مطبخ وتدابير امام. راح نرحب جميع المشتركات، نقول لكم الف مرحبا بكم. دكتور اول ما تزوروا القناه اشتركوا في الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. فيديونا تاع اليوم مشروع مربح اللي تقدري ديريه من بيتك، اللي هو المطلوع بدون درك بدون عجن بدون صعوبات باسهل طريقه. مطلوع تاع سندويتشات. وايضا فوق هذا راح نعطيكم الكبده سر المطاعم بطريقه اسهل منها ما كاش، ما تجيكمش ناشفه. ندوزو الطريقه ونقول بسم الله على بركه الله باش نشوفوا مع بعض المقادير. اذا في اناء نجيبوا كاس ونصف من الماء الدافئ. هنا الكاس تاعي تاع 220 ملل. راح نضيف لها ايضا ملعقه ممسوحه من خميره الخبز، ملعقه ممسوحه من السكر، هنا ملعقه ممسوحه. وايضا هنا خياتي نضيف لها ملعقه من حليب المجفف. نضيف لها ايضا 2 ملاعق من الزيت. قلت لكم الوصفه هذه ثمثم ديريها، وايضا ما تشد لكمش الوقت. وراح نضيف لها كاس ممسوح من السميد الرطب. هنا خياتي راح نجيب فقط الفوي، نخلط المكونات حتى يندمجوا لي. ضروري انكم تخلطوهم مليح باش يندمج السكر ويذوب لنا الخميره. هذه الخطوه الاساسيه لنجاح الوصفه. بعد ما نخلطهم كامل ونشوفهم بلي تخلطوا لي وتجانسوا لي مع بعضهم، راح نغطي على الاناء ونخليها تخمر لمده من 10 دقائق الى 15 دقيقه حسب جو تاع الغرفه او المطبخ نتاعك. بعد ما نغطيها هنا خياتي نرجع ان شاء الله ونشوفوا القوام نتاعنا. هنا خياتي راح نشوفوا انه تشكل فقاعات وانه اختمر. راح نهبط له الخمور ونكملوا الفرينه والمكونات المتبقيه. اعطيها لكم مقادير مضبوطه. الكاس الاول تاع الفرينه، وايضا هنا نضيف قليل من الملح حسب الحاجه او حسب الذوق نتاعك. اذا هنا خياتي انا ضفت ملعقه تاع قهوه تاع ملح. نخلط بالفوي، من بعد راح نستغنى على الفوي نستعمل اليدين. اذا نخلط جيدا. هنا في الاول في البدايه درنا كاس ممسوح من السميد. من بعد هنا خياتي لازم ضروري انك تخلطي مليح باش تدخلي له كميه من الهواء. درنا الكاس الاول تاع الفرينه وهذا الكاس الثاني. قلت لكم نستغناو على الفوين، نستعملوا الايدي باش نقدروا نخلطوا باش تجينا بكل سهوله. هنا خياتي راح نبدا نضيف الفرينه تاعي بالتدريج، يعني ما ديريش يعني الفرينه يلا يلا، لا لا، كل شيء مقادير مضبوطه. وهنا حسب نوعيه الفرينه تاعك، كاينه الفرينه اللي تشرب وكاينه اللي الفرينه ما تشربش. اذا هذا هو الكاس الثالث. هنا الكاس الثالث راهو ناقص 3 اصابع، يعني ماهوش مملوء. وهنا حسب الحاجه تاعها تقدر تديه لي كامل، تقدر انه يتبقى لي من الفرينه. قلت لكم حسب نوعيه الفرينه. اذا بعد ما نطم العجينه بهذه الطريقه وندخلها كامل المكونات، راح يعني نبدا ندخل الفرينه تاعي. وانا خياتي راح نغطي عليها ونخليها تخمر، نغطي عليها بالكيس البلاستيكي. وهنا الخمور قلت لكم حسب يعني درجه حراره الغرفه تاعك او المطبخ تاعك. هنا خياتي كما راكم تشوفوا راح نخليها حوالي من نصف ساعه. في نفس الوقت انا نروح نجيو يعني نوري لكم يعني الكبده تاعكم باش ما تجيكمش ناشفه وتجيكم بزاف بزاف بنينه. جبت يعني كاسرونه او قدره او مقلاة، ندير قليل من الزيت، وجبت ايضا شرائح البصل، شرائح من الفلفل الاحمر. وهنا اختياري، حبيتي ديريها حبيتي ما ديريهاش، حتجيك افضل من تاع المطاعم وحتجي بزاف بزاف بنينه وتقدري ديريها في رمضان او في الايامات العاديه. وهنا درت الفلفل الاصفر الاخضر، ودرت عده يعني انواع من الفلفل باش يعطيني اللون وايضا البنه. وهنا ضفت لها ايضا 2 فصوص تاع الثوم، كنت يعني سكرفشتهم. تابل الدجاج هنايا دائما نحب نديرو فلفل اسود قليل، يعني ما تكثروش. من بعد راح نضيفو قليل من الملح. هنا خياتي كما راكم تشوفوا راح نديرو شويه كمون، لانه الكبده تحب الكمون، وشتو يعني برا او المطاعم يحبوا دائما يطيبوا بالكمون. وهنا الكبده تاعي بعد ما غسلتها جيدا ودرت لها قليل من الخل باش تنحينا ريحه الزفاره، راح نضيفها فوق البصل والفلفل هكا باش ما تجيكمش ناشفه. هذا هو السر يعني تاع المطاعم، تجيهم يعني تجيهم مشمخه وبنينه ومتبله. ونضيفوا ايضا في الاخير 2 ملاعق تاع زيت الزيتون. وهنا خياتي يعني درت الملح في الاخير، من قبل ما درتش الملح ضفت الملح يعني باش يجي فوق الكبده. ونقلي كامل المكونات بهذه الطريقه. من بعد هنا راح نضيف لها ايضا نصف كاس ماء باش تجيني الصلصه.
ونصف ملعقة من البابريكا اللي هو الفلفل العكري. إذا خياتي راح نقليها لمدة 5 دقائق إلى 7 دقائق. وهنايا حبيت أنكم تضيفوا نصف ملعقة من طماطم مصبرة، حبيت أنكم تستغنوا عليها ولكن حتعطيكم مرقة خاثرة أو صلصة خاثرة وتعطيكم البنة. إذا خياتي في نفس الوقت هنا بعد ما درت الصلصة تاعي نروح مباشرة للعجينة تاعنا، راح نهبط لها الخمور وراح نوجدها معكم. إذا خياتي كما راكم تشوفوا بعد ما هبط لها الخمور راح نطم كامل العجينة وراح نقسمها معكم. اذا حبيتوا انكم ديروها بالميزان تقدروا ديروها بالميزان، ولكن اذا درتوها لبيوتكم من الافضل اذا درتوها كمشروع للمحلات، يعني بعتوا هذاك المطلوع هو فارغ موزنوا باش يجيو يعني كامل على حبه واحده مثل ما يديروا في المحلات. هنا خياتي راح نقول لكم ديروها دوك نعطيكم ميزان قد هنايا حوالي 130 غرام الى 120 غرام، وانتي حسب المطلوعه اللي راكي حبيتيها. المهم انا خياتي بعد ما وزنت كامل العجينه تاعي وقلت لكم اذا درتوها للبيت ما توزنوهاش، ولكن اذا درتوا المطلوع فارغ باش تبيعوه للمطاعم او للمحلات لازم توزنوها هكا باش تدو لقمه حلاليه، يعني ماشي وحده تبيعها كبيره وحده صغيره. الفايده هذيك. اذا خياتي كما راكم تشوفوا بعد ما قسمتهم كامل تحصلت على 6 قطع، واللي حبت انها تضاعف المقادير لهذا المطلوع باش تجيب كميه كبيره ضاعف 2 مرات 3 مرات وتجرب هذا الوصفه. اذا راح نكورها كامل وشوفوا الطريقه تاع التكوار، يعني فقط بالاصابع فوق سطح العمل. راح نبدا نحلها، نرش سطح العمل بقليل من الفرينه ونديرها على شكل يعني اوفال، ديريها شكل بيضاوي. اذا خياتي كما راكم تشوفوا العجينه تاعكم راح ديروا السمك تاعها ما تكون رقيقه ما تكون خشينه، يعني حوالي 1 سنتيم او نصف سنتيم 0.5 سنتيم. اذا غيتي راح نحل العجينه تاعي وراح نحطها فوق البلاطوات، او حطيت انايا الطاشون تاعي درت له شويه فرينه ونبدا نستفهم كامل باش نخليهم دخملين، يعني ماشي مده كبيره حوالي هكذاك 8 دقائق او يعني حسب قسمه باك ما تخمر شويه ونبدا نطيب فيهم. انا خليتهم حوالي 10 دقائق. قلت لكم دائما عامل المطبخ نتاعك يلعب دور، يعني كاين المطابخ تكون سخونه كاين المطابخ يكونوا باردين. اذا خياتي كما راكم تشوفوا بعد ما وجدت المطلوع شتو بلي خمر حطيت الطاجين تاعي تاع الفخار يسخن لي جيدا. وهنا خياتي راح نحط المطلوع نتاعي، راح نشوف انه المطلوع نتاعي غير بدا يتنفخ لي راح نقلبه ما تخليوهش يطيب، هذا هو السر المطلوع المنفوخ. كما راكم تشوفوا خياتي فقط تشوفيه باللي بدا يعني يتنفخ لك باش من بعد ان شاء الله راح تخلي له باش يطلع لك اكثر واكثر. لو كان طيبيه من تحت وتقلبيه مش من بعد مش حيطلع لك. دوك نوريكم واحده اخرى ونعاود نفهمكم. شوفوا خياتي غير تشوفوا بلي بدا يطلع قلبوه باش يتنفخ لكم ويجيكم فارغ من الداخل، ما طيبوش يعني حتى تخلوه الجلده التحتانيه تحمر لكم بعد تقلبوه مش حيتنفخ لكم، راح يجيكم مطلوع تاعكم يابس. اذا خياتي شوفوا كيف يجي منفخ ويجي فارغ وراح تجي اروع مطلوع راح ديريه باسهل طريقه بدون دلك بدون عجن. وايضا تقدري قلت لكم ديروها لبيتكم في شهر رمضان ان شاء الله لوليداتكم تفرحوا بهم. اي حشوه حبيتو تحشيوها تقدروا تحشيو حتى بالتكتوكه، ما ديروش كبده وفيونداشي بطاطا، مهم اي حشوه راكم حابين تحشيو هذا المطلوع تقدروا. اذا خياتي كما راكم تشوفوا راح نكمل كامل الكميه بهذه الطريقه، وراح يعني نحمر الحواف. انا حنحمرهم ثم تحت الطاجين تاعي نحمرهم كامل، وراح نوريكم الحشوه كيفاه راح نديرها معاكم. شفتوا الطريقه اسهل منها ما كانش. نتمنى اذا وصلتوا لهذا الحد خلي لي جيم خلي تعليقات لي حد تشجعني. هنا خياتي كما راكم تشوفوا بعد ما راح نقطع لكم الحبات جيم كيو تشوفوا كيف جاء من الداخل. هنا خلوها تبرد باش تقدروا تحلوها. شوفوا انا يا باش حليتها قطعتها كامل لانه سخونه نغطيها. هنا بالنسبه واش راح نديروا الحشوه تاعنا قلت لكم بعد ما درت الكبده راح نجيب يعني قطعه من الفرماج. المطلوعه الاولى كانت مقطعه كملتها هكذاك بها. المهم خياتي راكم موالفين موالين الدار. راح نجيب السلطه اللي كنت غسلتها نقيتها جيدا بعد ما درت الفرماج نتاعي حليتها. واذا حبيتوا انكم ديروا صلصه الجبن ديروه، انا ما درتش صلصه. درت قطعت بطاطا كنت قليتها ايضا. وانا خياتي جبت ايضا الكبده نتاعي اللي تجي وبندها ما عندي ما نحكي لكم راح تجي روعه الروعات. اذا خياتي كما راكم تشوفوا تجيب بالصلصه تجيب بالفلفل متنوعه الالوان، من بعد نديروا لها المايونيز راح تحصلوا على
احسن ساندويتش راح تشريه انت من برا 45,000. يعني حتتحصلي بكميه كبيره وانت في بيتك، نظافه، نقاوه. وايضا كما شتوني اني قلت لكم المطلوع ديروه كمشروع مربح، يعني ديروه تبيعوه للمطاعم وايضا للمخابز. هذو لي ساندويتش الخاصين عمل البيتي والناس بزاف تطلب منهم. راح نقطع لكم باش تشوفوا كيفاه تجينا الكبده. المطلوع نتاعنا شتوه بلي جفاره والكبده ما تجيكمش ناشفه. جبت لكم يعني اسرار ووصفات المطاعم الى البيت. نتمنى انكم تدعموني وتكثروا لي من الايجام والتعليقات نتاعكم باش تحفزوني اكثر واكثر من الوصفات وتعرفوا امرنا من الصدق والمصداقيه. شوفوا كيفاه تجي حاله حاله شهيتكم في الجنه. نوضوا تجربوها كامل. انا هنايا فقط تاع 30,000 تاع ديزابا يعني، او كبد الدجاج يعني فقط 30,000 حتقطع لكم كميه كبيره. اذا خلوا لي تعليقات. جام احبكم في الله، مع السلامه.